في خطابه ولمحاولة تبرير اعتراف روسيا باستقلال بعض المقاطعات شرقي أوكرانيا، قال بوتين في 21 إشباط عام 2022: أوكرانيا الحديثة تم إنشاؤها بالكامل من قبل روسيا، أو على وجه الدقة من قبل روسيا البلشفية الشيوعية. بدأت هذه العملية بعد ثورة 1917، وقد فعلها لينين ورفاقه بطريقة قاسية للغاية على روسيا من خلال الفصل وقطع ما يعتبر تاريخيا أرضا روسية. في بضعة سطور مختصرة بالغ بوتين في تبسيط التاريخ الطويل لأوكرانيا الممتد لقرون طويلة في الواقع. إن رؤية بوتين لأوكرانيا على أنها جزء من روسيا وتشترك معها بالتاريخ والتراث والعرق هي رؤية قاصرة، فقد أغفلت تاريخ طويل من التاريخ الأوكراني المتأثر بغرب أوروبا، وأغفلت عقود أوكرانيا غير السعيدة في كثير من الأحيان داخل الاتحاد السوفيتي في القرن العشرين. إذن ما هو التاريخ الحقيقي لأوكرانيا؟ وكيف نفهم علاقتها مع روسيا؟ وماذا تريد روسيا من أوكرانيا؟ للإجابة على هذه الأسئلة لنعد إلى القصة منذ البدايات الأولى. يعود التراث المشترك بين روسيا وأوكرانيا إلى أكثر من 1000 عام، إلى الوقت الذي كانت فيه كييف عاصمة أوكرانيا الآن قلب الدولة الإسلافية الأولى التي نشأت منها كل من أوكرانيا وروسيا. في عام 988 بعد الميلاد قبل فلاديمير الأول أمير نوفغورود الوثني وأمير كييف الإيمان المسيحي الأرثوذكسي، وتم تعميده في مدينة القرم الأوكرانية الآن. في ذلك الوقت لم يكن هناك فرق حقيقي بين الأوكراني والروسي. جذور الهوية الأوكرانية، الانقسامات وتحول الولاءات. على مدى القرون العشرة الماضية تم تقسيم أوكرانيا مرارا وتكرارا من قبل القوى المتنافسة لما يقرب من 400 عام. من القرن الثالث عشر إلى القرن السابع عشر كانت روسيا وأوكرانيا تعيشان تحت تأثيرات سياسية ودينية مختلفة. في القرن السابع عشر كانت أوكرانيا تحت السيطرة الكاثوليكية البولندية، والتي لعبت أيضا دورا في تغيير هوية البلاد. بينما في منتصف القرن السابع عشر تخلص الأوكرانيون من الهيمنة البولندية بمساعدة روسيا، وبهذه الطريقة حلت الهيمنة الروسية على أوكرانيا محل الهيمنة البولندية. بالرغم من ذلك قامت الإمبراطورية النمساوية آنذاك بالسيطرة على بعض المناطق في أقصى غرب أوكرانيا وضمتها إليها، مما أدى إلى تغيير هوية وتفكير السكان في تلك المنطقة، الأمر الذي يترك أثره إلى الآن. الأوكرانيون تحت الحكم الروسي بعد أكثر من قرن، وفي عام 1793 ضمت الإمبراطورية الروسية أوكرانيا بالكامل. وعلى مدى السنوات التي تلت ذلك حظرت السياسة المعروفة باسم الترويس استخدام اللغة الأوكرانية ودراستها، وتم الضغط على الناس لاعتناق العقيدة الأرثوذكسية الروسية. وفي ذلك الوقت بالضبط بدأ الأوكرانيون في ملاحظة الفرق بين اللغة الأوكرانية واللغة الروسية، وبدأوا يشعرون بالفرق بين ثقافتهم وتقاليدهم وثقافة روسيا. على الجانب الآخر بدأ المؤلفون الأوكرانيون في التعبير عن رأي مفاده أن الأوكرانيين لا يتحدثون لغة مختلفة عن الروس فحسب، بل هم ينتمون أيضا إلى مجموعات عرقية مختلفة عن الروس. فترة ما بعد الثورة كان انهيار الإمبراطورية القيصرية والثورة البلشفية في عام 1917 نقطة تحول رئيسية لأوكرانيا. أعلنت أوكرانيا استقلالها في عام 1918 وحافظت على هذا الوضع حتى عام 1921،
لكن في عام 1919 كانت أوكرانيا تحت حرب أهلية وحشية سمحت لروسيا بامتصاصها بالكامل في الاتحاد السوفيتي في عام 1922. لكن أوكرانيا كانت قادرة على إنشاء كيان أوكراني خاص تحت حكم الاتحاد السوفيتي في عام 1922. كان لأوكرانيا بعض الحرية في التصرف بشؤونها الداخلية، لكن السياسة الخارجية والدفاع والتجارة كانت في أيدي موسكو بالطبع. تصاعد التوتر أثناء فترة الاتحاد السوفيتي بدأت مشاعر الكراهية لدى الأوكرانيين ضد الروس تتشكل وتزداد في أوائل ثلاثينيات القرن الماضي، ولإجبار الفلاحين على الانضمام إلى المزارع الجماعية تسبب الزعيم السوفيتي جوزيف ستالين بمجاعة أدت إلى موت ملايين الأوكرانيين. بعد ذلك نقل ستالين أعدادا كبيرة من الروس والمواطنين السوفيت الآخرين إلى شرق أوكرانيا لإعادة تشكيل السكان في المنطقة، وكثير من هؤلاء السكان ليس لديهم القدرة على التحدث بالأوكرانية، ولديهم القليل من المعرفة عن عادات هذه المنطقة، فضلا عن الكارثة النووية عام 1986 في تشيرنوبل، والتي وقعت على بعد حوالي 60 ميلا شمال كييف. هذا لا يعني أن الأوكرانيين أعربوا فقط عن نفورهم من روسيا. يتكلم العديد من الأوكرانيين في الشرق اللغة الروسية، ولديهم إيمان أرثوذكسي، يشعرون أنهم جزء من روسيا العظيمة، ولديهم دعم قوي للقادة ذوي الميول الروسية. بينما أمضى سكان غرب أوكرانيا قرونا طويلة تحت السيطرة المتغيرة للقوى الأوروبية مثل بولندا والإمبراطورية النمساوية المجرية، لهذا السبب يميلون إلى دعم السياسيين ذوي الميول الغربية، وجزء كبير منهم يدينون بالمسيحية الكاثوليكية على النقيض من سكان روسيا وشرق أوكرانيا الأرثوذكس. استقلال أوكرانيا مع انهيار الاتحاد السوفيتي في عام 1991 أصبحت أوكرانيا دولة مستقلة، لكن توحيد البلاد أثبت أنه مهمة صعبة، لأن الإحساس بالقومية الأوكرانية ليس عميقا في الشرق كما هو في الغرب. أثبت سكان أوكرانيا أيضا مشاعر متناقضة بين من ينظرون إلى الاتحاد السوفيتي نظرة الحنين والتمجيد، والقسم الآخر الذي ينظر إلى التاريخ السوفيتي نظرة الكراهية ويعتبره مأساة حلت على أوكرانيا. وقد تم إظهار هذه المشاعر المختلطة تجاه روسيا بشكل كبير في السياسة بعد السنوات التي أعقبت استقلال أوكرانيا. في عام 2004 تم إعلان المرشح المؤيد لروسيا فيكتور بانوكوفيتش رئيسا، لكن مزاعم التلاعب في الأصوات أثارت احتجاجات فيما أصبح يعرف بالثورة البرتقالية، مما أجبر إلى إعادة التصويت. تم انتخاب رئيس الوزراء السابق الموالي للغرب فيكتور يوشينكو، الذي وعد بإخراج أوكرانيا من تحت سلطة الكرملين والتوجه نحو الناتو والاتحاد الأوروبي. مرة أخرى عام 2013 أوقفت حكومة يانوغوفيتش محادثات التجارة والارتباط مع الاتحاد الأوروبي في نوفمبر، واختارت إحياء العلاقات الاقتصادية مع موسكو، مما أدى إلى أشهر من التجمعات الجماهيرية في كييف، والتي تحولت لاحقا إلى أعمال عنف أدت في النهاية إلى تصويت البرلمان لإزالة الرئيس الذي فر من البلاد. بعد ذلك وفي غضون أيام استولى المسلحون على البرلمان في منطقة القرم الأوكرانية ورفعوا العلم الروسي، حيث قامت موسكو بضم الأقاليم إلى أراضيها بعد استفتاء 16 مارس، والذي أظهر دعما ساحقا في شبه جزيرة القرم للانضمام إلى الاتحاد الروسي بحسب هذه الاستفتاءات الروسية. منذ ذلك الوقت عاد الشعور العدائي تجاه روسيا لدى الأوكرانيين. في عام 2010 تجاوزت المشاعر الإيجابية بين الأوكرانيين تجاه روسيا 90%، لكنها انخفضت إلى حوالي 30% بحلول عام 2014 عندما تم الاستيلاء على شبه جزيرة القرم،
وفقًا لبيانات الاستطلاع من معهد كييف الدولي لعلم الاجتماع. شكل احتلال روسيا لشبه جزيرة القرم صدمة كبيرة للشعب الأوكراني، وجعله يشعر بأنه كان تعديًا على بلادهم وسيادتها من قبل روسيا، خاصة بين الجيل الجديد في أوكرانيا الذي يسعى إلى إدخال قيم الديمقراطية والليبرالية إلى بلاده والانضمام إلى الاتحاد الأوروبي، متجاهلًا عقود طويلة من أفكار القومية الروسية. ماذا تعني أوكرانيا لروسيا؟ هذا التاريخ الذي رويناه عن أوكرانيا ليس هو نفسه الذي يعتقد به بوتين، فبوتين يتبنى منهجًا اختزاليًا عند النظر إلى تاريخ أوكرانيا. في مقالة نشرها بوتين في تموز عام 2021 بعنوان عن التاريخ الموحد لروسيا وأوكرانيا، روى فيها بوتين تصوراته عن تاريخ أوكرانيا، مدعيًا أن الفرق الوحيد بين أوكرانيا وروسيا هو نتيجة الدولة البولندية والهنغارية التي استولت لفترة قصيرة على أوكرانيا، وأنه لا وجود لدولة أوكرانية مستقلة قبل الاتحاد السوفيتي. ويوضح أن روسيا تنظر إلى استقلال أوكرانيا بنسبية، وأن أوكرانيا تستولي على أراضي تابعة لروسيا ومنحت لأوكرانيا عن طريق الخطأ. وأوضح أن الغرب يحاول استغلال أوكرانيا لضرب روسيا، وهذا ما لن يسمح به. هذا ما اعتبره المحللون تمهيدًا مبكرًا لنوايا بوتين باستعادة أوكرانيا، والتي يعتبرها ملك خاص للدولة الروسية. كما يظهر من هذه المقالة، ينظر بوتين إلى مساعي إدخال أوكرانيا إلى الاتحاد الأوروبي وإلى حلف الناتو على أنها عدوان من قبل الغرب على أراضي الاتحاد السوفيتي السابق، وعلى أنها عدوان على الهوية الروسية الإسلافية. يشعر نظام بوتين باستمرار بالتهديد من أي محاولة لأوكرانيا للاندماج في عالم الديمقراطية أو الليبرالية أو التوجه نحو الغرب، فهو يعتقد أن هذا أيضًا قد يهدد نظامه ويجعل سكان روسيا يريدون أن يعتنقوا نفس المبادئ الليبرالية والديمقراطية، أو أن يفكر الروس أن يوجهوا أنظارهم نحو الغرب، مما يهدد بثورة ضد النظام في روسيا. لطالما قاومت روسيا تحرك أوكرانيا نحو المؤسسات الأوروبية، يعني كل من الناتو والاتحاد الأوروبي. الآن ادعى بوتين أن أوكرانيا هي دمية في يد الغرب، ولم تكن أبدا دولة مستقلة على أي حال. يطالب بوتين الآن بضمانات من الغرب وأوكرانيا بأنها لن تنضم إلى الناتو، وأن تصبح أوكرانيا دولة منزوعة السلاح وتصبح دولة محايدة. لهذا قامت روسيا مؤخرا بإعلان إقليمين أوكرانيين على أنهما مستقلين، وقامت بضرب المدن الأوكرانية بالصواريخ. يحاول بوتين أن يستعين بمشاعر الولاء لروسيا لدى بعض الأوكرانيين في الشرق، ويحاول أيضا تصوير عملية دم القرم في أوكرانيا على أنها عملية ديمقراطية تمت بإرادة الشعب. ونشكر استماعكم، وإلى اللقاء.